بس في براسي. تفضل تفضلوا لعندي. انا طلبت crispy، هن طلبوا، طلبت لهم بروستد. Okay. حياتي في سلطة. شو؟ في انا سلطة. طلبت شو اسمه؟ طلبت منيح اللي طلبت، يعني عمري انه ايه حياتي. تذكرت. Thank you. اختي، هي ال crispy. ايه. بحسها ما بتشرب زيت مثل البروستد بصراحة، هيك بحسها. حياتي quoi؟ عرفتوا؟ هون في عنا سلطة، اوف، بس كأنه كثيرة. ايه. هاي ايش اسمها؟ سلطة حبليزو، ايش اسمها؟ لا تنحت. إيه طبعا، اعطيني المايونيز واعطيني، يا عيني دانا. عليك. دانا، thank you. هي. ايفي. اعمل هيك سيد راسي. ايفي. اخذنا هيك شوية، شو اسمه؟ يا سلام. يلا ميرو. اخذنا هيك Thank you. شوية توم، لا تكتروا. ان شاء الله مطرح ما يسري يمري بقلب كل ظالم يا رب. انا بسم عم الله. نقص من عند الاولاد، كثير عم ياكلوا توم كثير يعني. بعدين هان ال crispy بيجي صدر دجاج، فهمتوا؟ لا سلامة قول من رب الرحيم. وين القطعة؟ هاي هي؟ ما حدا قرب عليك حياتي. ما اكلت القطعة كلها، هو قال لي ست قطع، وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة. لا، خمسة. خمسة؟ خمسة، ما بجوز. متأكدة؟ ستة. خمسة. اه، معناتها هاي هي. يلا يلا. الله الله. يلا. يلا كلهم مش رح نفتح الهدايا. إيه. أنا باكل وأفروز بطاطا على بعضها. برافو. برافو، شطورة. هي بتاكل الاثنين يعني. بس شوف. برافو. صح بابا، شوفني عم باكل. كل شيء جربتيه. أي حاجة أكل بطاطا. صحتين. مش اخذ منجارو ما عم تخم. صرت فرطت من الجوع. وين ما Hattest du weh? عندي عندي مخلل وحطوا لي اياه. اذا اخذت منجارو يعني خلص ما باكل. طلبت وما اعطيناك. لا لا، هي جاي مع هاي، مين اخذ لي اياها؟ مثل الشيبس.